بعد سقوط آخر الحصون المرتدة في حضرموت على أيدي المسلمين، انتهت حروب الردة رسميا، وتوحدت لأول مرة شبه الجزيرة العربية تحت راية الإسلام. وعلى الرغم من شدة حروب الردة وأحداثها العنيفة، إلا أنها كانت بمثابة إعداد رباني للمسلمين للأحداث اللاحقة، ففيها ظهر العديد من القادة الأكفاء، وتعلم المسلمون كيفية القتال جنبا إلى جنب، وازدادت لديهم مهارة القتال النظامي في المعارك، حتى أصبحوا قوة عظمى تجابه مثيلتها في العالم كله. وكل ذلك كان يدور في بال خليفة المسلمين بعد انتهاء حروب الردة. فبعد استقرار الأوضاع في شبه الجزيرة العربية، بدأ أبو بكر الصديق رضي الله عنه في اتخاذ أولى الخطوات لتنفيذ خطة الفتوحات التي وضع معالمها رسول الله عليه الصلاة والسلام لنشر الإسلام في كل مكان. وكان هذا يعني بكل تأكيد أن يصطدم المسلمون بأقوى الإمبراطوريات في ذلك العصر من الفرس والروم. الإمبراطورية الفارسية في ذلك الوقت كانت تعرف باسم الدولة الساسانية أو الإمبراطورية الفارسية الجديدة، وكانت تعد واحدة من أقدم وأقوى الإمبراطوريات في التاريخ. وعلى مر العصور تعاقب عليها الكثير من الملوك الأشداء مثل كسرى الأول وكسرى الثاني، والذي بلغت الإمبراطورية في عهده أقصى اتساع لها، فسيطروا على شرق شبه الجزيرة العربية، وكانت لهم نفوذ في اليمن، وامتدت مساحة إمبراطوريتهم حتى وصلت إلى حدود مصر عام 620 ميلاديا. وبطبيعة الحال كانت توسعات الدولة الساسانية مصدر قلق للإمبراطورية البيزنطية المجاورة لها، وقد حدثت بالفعل العديد من الحروب والصراعات بين الإمبراطوريتين. ورغم أن الغلبة كانت في معظم الأحيان للدولة الساسانية، إلا إنها عرفت طريق الهزائم على يد الإمبراطور البيزنطي هرقل، والذي انتصر في معركة نينوي الفاصلة على الفرس واستعاد الكثير من الأراضي منهم. ونتيجة لذلك حدث انقلاب في البلاط الفارسي، وقام ابن كسرى الثاني بخلع أبيه من الحكم وقتله، ولكنه لم يستمر في الحكم سوى بضعة أشهر، فدخلت البلاد في حالة من الحرب الأهلية استمرت طويلا، حتى وصل الملك يزدجرد الثالث حفيد كسرى للحكم في عام 632 ميلاديا. اشتباك العرب مع الفرس بدأت قصته بعد وقت قصير من معركة اليمامة وانتصار المسلمين الحاسم على قوات المرتدين. فبعد نجاح لواء العلاء بن الحضرمي في إخضاع المرتدين بالبحرين، تحرك أحد رجال المسلمين من هناك، وكان يسمى المثنى بن حارثة، مع بعض أتباعه تجاه الشمال لقتال الفرس ومن والاهم من الحكام العرب الذين شجعوا القبائل على الردة. وتقدم حتى وصل لمصب نهري دجلة والفرات، وهناك بدأ ينفذ بعض الغارات ضد الفرس على أراضي العراق، والتي كانت تابعة للدولة الساسانية في ذلك الوقت. في بداية الأمر كانت الغارات التي نفذها في مناطق تقع بالقرب من الصحراء، حتى يستطيع أن ينسحب بسرعة إليها إذا ما قرر الفرس مطاردته. ولكن مع مرور الوقت بدأت الغارات تصبح أكثر جرأة، واستطاع أن ينفذ الكثير من العمليات في منطقة الأبولة، وكان في كل مرة يعود بكثير من الغنائم من الحاميات الفارسية المنتشرة هناك. وفي أواخر العام 11 هجريا، وتحديدا في أول فبراير من عام 633 ميلاديا، اتجه المثنى بن حارثة تجاه المدينة للاجتماع مع خليفة المسلمين. فلما التقى به، بدأ ابن حارثة يحدث الخليفة عن الوضع المتخبط الذي تعاصره الدولة الساسانية في العراق، وأخبره أن الفرصة الآن ممتازة للتوغل داخل أراضيها، وطلب منه أن يعينوا قائدا على قومه حتى يستعين بهم لقتال أهل فارس. فوافق أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وأعطاه كتاب تعيينه على جميع مسلمي بني بكر. فعاد المثنى ومعه الكتاب إلى قومه، وجمع ابن حارثة ما يقرب من 2000 رجل، واستأنف الغارات بحماس ضد الفرس. في تلك الفترة كانت الأوضاع استقرت في شبه الجزيرة العربية بعد القضاء على حركات الردة بها، وكان خليفة المسلمين مستغرقا في التفكير في خطة لنشر الإسلام في جميع البقاع كما أشرنا من قبل. وظلت كلمات المثنى بن حارثة في ذهنه عن تخبط الدولة الفارسية وإمكانية التوغل داخل أراضيها. وفعلا بعد فترة بسيطة اتخذ قرار بإرسال الجيوش الإسلامية تجاه المناطق التي يسكنها العرب في العراق وضمها من الفرس، وعمل فورا على تنفيذ ذلك بإرساله رسالتين
توضح الحس الاستراتيجي المتقدم عند الخليفة. فالرسالة الأولى كانت لخالد بن الوليد رضي الله عنه، والذي كان مقيما في إقليم اليمامة، لإرساء الأمن بها، وأعطاها الخليفة أوامر صريحة بأن يسير بالجيوش الإسلامية لجنوب غرب العراق ويقاتل أهل فارس حتى يصل لإمارة الحيرة، والتي كانت أهم الإمارات العربية للفرس بالعراق. وأخبره أن يتكون جيش المسلمين من المتطوعين فقط، وأن لا يجبر أحد على الانضمام إليه، وأن يكون كل من انضم ممن ثبت على الإسلام بعد وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام، وأمره باستبعاد كل من ارتد سابقا حتى يبعد ضعاف النفوس من الجيش. أما الرسالة الثانية فكانت لعياض بن غنم رضي الله عنه، وأمره فيها هو الآخر بالتقدم للعراق، ولكن من جهة شمال شرق البلاد بادئا بمدينة المصيخ، وأمره أن يسير من هناك حتى يلتقي بخالد بن الوليد رضي الله عنه بالحيرة، فيعاون بعضهما البعض آنذاك في السيطرة عليها وصد هجمات الفرس. فكان الصديق رضي الله عنه كأنه يرى خريطة العراق أمامه بكل معالمها، وكان يدرك مدى أهمية إمارة الحيرة بها، فهي قلب العراق وأقرب منطقة مهمة إلى المدائن، عاصمة الإمبراطورية الفارسية، ومن يسيطر عليها يسيطر على المنطقة الواقعة غرب الفرات بأكملها. والخطة التي وضعها لقائديه الاثنين كانت خطة عسكرية من الطراز الرفيع، وتعرف باسم فكي الكماشة، ففيها سيهاجم البلاد من جهتين مختلفتين بأكثر من جيش لتفرقة صفوف الفرس وتضليلهم. بعد فترة بسيطة وصلت رسالتين لخليفة المسلمين من جهة العراق. الأولى كانت من المثنى بن حارثة يطلب منه إرسال المدد له لمحاربة الفرس، ويخبره بأن هناك رجلا من قومه اسمه مذعور بن عدي اجتمع له الناس وينازعه في قيادة الجيوش، فطلب من الخليفة أن يحكم بينهما. أما الرسالة الثانية فكانت من مذعور بن عدي بنفسه، وطلب فيها أن يكون هو قائد الجيش، فبعث لهما أبو بكر الصديق رضي الله عنه رسالتين يثني عليهما، وأخبرهما بأنه سيرسل لهما خالد بن الوليد رضي الله عنه مع جيش من المسلمين كمدد، وأمرهما باستقباله ومساعدته والدخول ضمن جيشه، على أن يصبح خالد بن الوليد هو قائد الجيوش كلها. فوافق الطرفان على هذا الحل الحكيم، وقرر الانضمام إلى خالد بن الوليد فور وصوله. في ذلك الوقت كان خالد بن الوليد رضي الله عنه مقيما في إقليم اليمامة، ومنهمكا في تحضير الجيش للمهمة التي أسندها إليه الخليفة، فتجمع له 1000 رجل ممن شاركوا في إخضاع المرتدين، فبعث للخليفة يطلب منه المدد. فأخبره الخليفة أنه أرسل الرسائل ل4 من القادة بالعراق للانضمام إليه بجيوشهم البالغة 8000 مقاتل في منطقة الأبولة، وأخبره كذلك أن يحاول ضم كل من يقابله من المسلمين في طريقه إليهم. فانطلقت بالفعل خيالة خالد في إقليم اليمامة وأواسط شبه الجزيرة العربية لدعوة المسلمين للانضمام إليه، وفي غضون بضعة أسابيع تجمع له ما يقرب من 10,000 مقاتل على أتم استعداد للزحف معه في أي مكان. وقبل أن يتحرك من مكانه أرسل خالد رسالة قوية إلى هرمز الحاكم الفارسي لثغر الأبولة، وقال له: أما بعد فأسلم تسلم، أو اعتقد لنفسك ولقومك الذمة واقرر بالجزية، وإلا فلا تلومن إلى نفسك، فقد جئتك بقوم يحبون الموت كما تحبون الحياة. وكانت هذه الرسالة تعتبر نوع من الحرب النفسية حتى يدخل الرعب في قلوب الفرس. فلما وصلت الرسالة لهرمز غضب بشدة من محتواها، وصمم على تلقين العرب درسا لن ينسوه أبدا. بدأ خالد مسيرته من اليمامة بعد أن قسم جيشه ل3 فرق، وجعل بين كل فرقة وأخرى مسيرة يوم كامل، وانطلق هو مع الفرقة الأخيرة في اليوم الثالث. وكان الهدف من ذلك أن تتحرك الفرق الصغيرة بسهولة لصعوبة تحرك الجيش كاملا ككتلة واحدة، وفي نفس الوقت تكون الفرق قريبة من بعضها البعض حتى يصبح من السهل حشدها إذا اقتضي الأمر. في ذلك الوقت كان هرمز يعد الجيش للدفاع عن مدينة الأبولة، فالمدينة كانت تعد الميناء الرئيسي للإمبراطورية الفارسية، وكانت حيوية جدا لازدهار تجارتها، وكانت أيضا المركز الرئيسي للتوصيل بين عدة طرق برية قادمة من البحرين وأواسط شبه الجزيرة العربية وغرب وأواسط العراق.
فكانت بمثابة بوابة هامة للإمبراطورية كلها. فلما علم هرمز بتحرك جيش المسلمين من مكانه، قرر أن يأخذ الجيش ويتجه لمدينة قادمة لقطع الطريق على المسلمين قبل وصولهم للأبلة. وفعلا بعد فترة بسيطة وصل المدينة ونظم جيشه فورا في الجنوب الغربي منها، وقسم الجيش على هيئة قلب وجناحين، وأمر بربط جميع الجنود بالسلاسل كعادة الفرس في المعارك، كإشارة على الثبات والقتال لآخر نفس يمتلكونه. وظل الجميع في انتظار وصول جيش المسلمين، ولكن مر الوقت ولم تظهر أي إشارة على اقتراب أي جيش. فتعجب هرمز وتساءل عن السبب وراء تأخر جيش المسلمين. وفي صباح اليوم التالي عرف الإجابة على سؤاله، فقد وصلت الأنباء من الكشافة بأن جيش المسلمين لم يتحرك نحو قادمة، وإنما نحو مدينة الحفير. قبل تحرك خالد بن الوليد من اليمامة كان قد توصل إلى خطة عامة لمواجهة الفرس. فالجيش الفارسي كان من أقوى وأفضل الجيوش تسليحا في العالم، فكان المقاتلون يرتدون خوذة حديدية على رأسهم، وكانت أيديهم وأرجلهم مغطاة بالدروع مثل أجسادهم. فكان الجنود الفارسيين مثاليين للمعارك التي تتم بشكل مجموعات من الكتل البشرية، ولكنه كان يعلم أن نقطة الضعف الوحيدة لديهم هي في صعوبة تحركهم. فنظرا لوزن الدروع والأسلحة التي يحملونها، كان من الصعب عليهم التحرك لمسافات طويلة دون أن يشعروا بالتعب أو الإرهاق، بعكس جيش المسلمين الذي كان يمتاز بخفة الحركة على الجمال والبعير لمسافات طويلة. فقرر خالد أن يستغل سرعة الحركة عند جيشه ضد الفرس ويجبر جيشهم على التحرك لمسافات طويلة لإرهاقهم، وساعده على ذلك تضاريس المنطقة. فالطريق إلى مدينة الأبلة كان له فرعين، طريق من اليمامة ويمر مباشرة من مدينة قادمة، وهو ما توقع هرمز أن يسير من خلاله جيش المسلمين. أما الطريق الآخر فكان يمر من مدينة الحفير جنوب غرب الأبلة، وهو ما قرر خالد اتخاذه. فصار من اليمامة تجاه مدينة النباج ب10,000 جندي كما ذكرنا، والتقى هناك مع جيش المثنى بن حارثة، وتقدم في طريقه نحو الحفير حتى اجتمع به قادة الجيوش المتبقية. فأصبح جيش المسلمين الذي توجه للعراق مكون من 18,000 رجل. أدرك هرمز الخطر الكبير الذي ستتعرض له قاعدته العسكرية في الأبلة بعد اقتراب جيش المسلمين منها في الحفير، فقرر فورا أن يتحرك من مكانه ويتجه لملاقاة جيش المسلمين هناك. فبدأ جيشه المثقل بالتجهيزات والمعدات الثقيلة في التقدم ببطء على الطريق. وفي نفس الوقت كان خالد قد نشر مجموعة من الفرسان تراقب له جيش هرمز باستمرار، وأمرهم بإبلاغه عند اقتراب الفرس منهم. عندما وصل جيش الفرس لمدينة الحفير لم يجد أثرا لخالد، فنظم جيشه بسرعة في وضعية القتال، لأنه توقع أن يأتي جيش المسلمين سريعا لقتالهم. ولكنه بمجرد اصطفاف الجيش وجد كشافة يخبروه بأن جيش المسلمين قد تحرك وذهب لمدينة قادمة. فخالد بن الوليد عندما علم باقتراب جيش الفرس منه أمر جيش المسلمين بالانسحاب للوراء قليلا والاتجاه لمدينة قادمة من طريق معاكس، وكان هدفه من ذلك أن يتحرك بحرية ولا يلتزم بمكان معين للقتال، ويرهق مع تحركه جيش الفرس المتعب من التنقل قبل مواجهته. فلم يجد هرمز مفر من أن يأمر جيشه بالتحرك من جديد والتوجه نحو قادمة بمجرد وصوله، فهو لم يكن يريد أن تتم المعركة في مكان قريب من مدينة الأبلة فيمنح فرصة لفرسان المسلمين بالاقتراب من المدينة والتوغل في الأراضي المحيطة بها، وكان يريد أن يدمر الجيش الإسلامي في مكان بعيد عنها. ولكن هذه المرة استاء جدا الجنود الفارسيين من المسيرة، ووصلوا جميعا متعبين لأرض قادمة، ولم يمهلهم هرمز فرصة للراحة، فبدأ في تقسيم الجيش فورا إلى قلب وجناحين، وكان يقود ميمنته أمير من بيت الملك هو قباذ، وكان يقود ميسرته أمير آخر اسمه أنوشجان. وحتى يعطي إشارة واضحة لشجاعة الجنود الانتحارية وتصميمهم على الانتصار في أرض المعركة وعدم الهروب، أمر بربط الصفوف الأمامية بسلاسل من الحديد، والتي كانت تقلل من إمكانية اختراق الصفوف من قبل الفرسان الأعداء وفتح الثغرات بين الجنود. فلما انتهوا من ذلك وقف الجميع في انتظار جيش المسلمين. في تلك الأثناء كان خالد بن الوليد رضي الله عنه يعسكر في الصحراء بالقرب من هرمز،
وكان مصمما على أن يخوض المعركة فورا قبل أن يستعيد الفرس نشاطهم. ولكن جيش المسلمين لم يكن لديه ماء، وسبب هذا بعض من الخوف لدى الجنود، فأمرهم خالد بالصبر والثقة في نصر الله لهم. وفعلا لم يمض وقت طويل حتى انهمرت الأمطار في كل مكان، وملأ المسلمون القرب وشربوا حتى ارتووا، فازدادت ثقة الجميع في النصر وتحركوا فورا تجاه جيش الفرس. وصل جيش المسلمين إلى أرض القتال بعد فترة بسيطة، ونظم خالد الجيوش على هيئة قلب وجناحين كالمعتاد، وكان يقود الأجنحة عاصم بن عمرو التميمي وعدي بن حاتم الطائي. وكانت المعركة في الأسبوع الثالث من محرم عام 12 هجريا. بدأت المعركة بمبارزة بين قائدي الجيش، وكان هرمز محاربا قويا وشرسا ومعروف بمهارته في القتال في الإمبراطورية كلها، وكان لا يجرؤ أحد بها على منازلته. فخرج على فرسه وتقدم نحو جيش المسلمين ونادى وقال: أين قائدكم؟ فخرج له خالد بن الوليد ووقف على بعد بضعة خطوات من هرمز في تحدي واضح له. فنزل هرمز من على فرسه وأومأ لخالد بأن يفعل مثله، فاستجاب له خالد ونزل. وكان هذا الإجراء بمثابة رسالة واضحة لخالد بأن في نهاية القتال سيسقط أحدهما للأبد، فالقتال على الأرض لا يدع مجالا لأي طرف للهروب. وفي حقيقة الأمر لم تكن تلك نوايا هرمز كلها، فقبل أن يخرج للمبارزة اتفق مع بعض رجاله على أنه سيبارز قائد المسلمين، وفي الوقت المناسب سوف يناديهم، فعندئذ سوف ينقضوا على خالد ويقتلوه فورا، فتنهار معنويات المسلمين ويهزموهم. ووضع هؤلاء الرجال في الصف الأمامي بالقرب من مكان المبارزة حتى تتم خطته على أكمل وجه. بدأت المبارزة بين الطرفين، ووضح منذ الوهلة الأولى أنها لن تكون سهلة، فكل طرف كان ماهرا للغاية في تسديد ضرباته ويعرف كيف يصد ضربات الآخر جيدا، وتفاجأ كل طرف من مهارة عدوه. فاقترح هرمز أن يلقي السيوف ويتصارع بالأيدي، فألقى خالد سيفه وانقض سريعا على هرمز، ووضح تفوقه الجسماني على عدوه، واستطاع أن يحيط رأسه بذراعيه. وفي تلك اللحظة نادى هرمز سريعا على رجاله وطلب منهم التدخل فورا، فاندفع الرجال إلى الأمام سريعا، وقبل أن يدرك خالد ماذا يدور حوله وجد نفسه محاطا بعدة رجال أشداء من الفرس. فهم خالد المؤامرة التي دبرت له، وكان بدون سيفه ودرعه، ولأنه كان لن يسمح لهرمز بالهروب من قبضته بدأ يستخدم قوته ويدير عدوه تجاه الرجال، فلا يستطيع هؤلاء أن يضربوا ضربتهم خشية أن يصيبوا قائدهم. فبدأت الأصوات تتعالى من كل جيش، وانتشرت الضوضاء في كل مكان، وكانت كل الأنظار متجهة إلى القائدين. وفي وسط الضوضاء المنتشرة لم يسمع رجال هرمز وقع الحوافر التي كانت تقترب منهم، وفي بضعة لحظات سقطت رؤوس 3 رجال قبل أن يدركوا ما الذي أصابهم. فالقعقاع بن عمرو التميمي كان لاحظ من البداية تحرك الرجال تجاه القادة المتصارعين، وأدرك المؤامرة على خالد رضي الله عنه، ولم يكن لديه وقت للشرح أو لطلب المساعدة، فانطلق على فرسه كالسهم ووصل في اللحظة المناسبة وهجم على رجال هرمز قبل أن يدركوا وقتلهم جميعا. وبعد أن تحرر خالد من غدر الأعداء لم تمر سوى لحظات بسيطة حتى كان هرمز صريعا على الأرض، فنهض خالد وصاح في جيش المسلمين بالهجوم العام. اندفع جيش المسلمين في حماس بالغ للثأر من الفرس الذين حاولوا الغدر بقائدهم، وكان الفرس قد أصيبوا بصدمة معنوية بعد مقتل هرمز، ولكنهم كانوا ما زالوا يتمتعون بالتفوق العددي وبالنظام الحديدي الذي يجعلهم يحافظون على تماسكهم. فكان القتال عنيفا جدا بين الطرفين، فالمسلمون كانوا يحاولون الهجوم سريعا على الفرس واختراق صفوفهم، وهؤلاء يصدون الضربات ككتلة واحدة مرتبطة بالسلاسل. ولكن سرعان ما بدأت تظهر علامات التعب والإنهاك لدى الفرس، فتساقط عدد من الجنود في الصفوف الأمامية، مما أدى إلى ارتباك من بجانبهم نتيجة لاتصالهم بالسلاسل الحديدية. فانتشرت الفوضى بين الفرس، ونجح المسلمون في كسر جبهتهم في أكثر من مكان. فلما لاحظ قادة الجناحين ذلك أمروا الجيش بالتراجع فورا، وبدأوا في سحب الرجال للخلف.
ولكن المسلمين استمروا في الهجوم العنيف عليهم، فبدأ الجنود الغير مربوطين بسلاسل في الفرار فورا من أرض المعركة. أما من كان مربوطا بالسلاسل فوجد أنه في مأزق شديد، فبسبب عدم قدرتهم على التحرك السريع وقعوا فريسة سهلة للمسلمين وذبحوا بالآلاف قبل أن يأتي الظلام ويضع حدا للقتال. فهرب القائدين في الجناحين وأخذوا معهما من تبقى من الجيش خارج ميدان المعركة، وانتهت بذلك أولى المواجهات مع الفرس بانتصار ساحق للمسلمين. قاد المسلمون اليوم التالي في رعاية الجرحى وجمع الغنائم من الأسلحة والدروع والخيول، ووزع خالد بن الوليد رضي الله عنه 4 أخماس الغنائم على رجاله، فكان نصيب الفارس 1000 درهم ونصيب الجندي الثلث اتباعا لسنة النبي عليه الصلاة والسلام في توزيع الغنائم. وأرسل الخمس إلى الخليفة كحصة للدولة، وكان من بينها قلنسوة هرمز التي كانت تقدر وحدها ب100,000 درهم. ولكن لأن القلنسوة وفقا للتقاليد كانت ملكا لخالد، لأن جميع الأشياء التي تخص المهزوم في المبارزة تعود لمن انتصر، فقد أعادها الخليفة له مرة أخرى. وكذلك أعاد الخليفة فيلا كان خالد قد أسره في المعركة من الفرس، فهو لم يرى نفعا فيه وأعاده لعل جيش المسلمين ينتفع به. بقى خالد بضعة أيام مشغولا ببعض الأمور التنظيمية، وأرسل الكتلة الرئيسية من الجيش تحت قيادة المثنى بن حارثة في اتجاه الشمال لاستطلاع المنطقة والقضاء على فلول الفرس الهاربة، وانطلق بعدها بنفسه لمواصلة التقدم نحو الحيرة كما أمره الخليفة، ولكنه لم يكن يعلم أن هناك مواجهة قريبة للغاية مع جيش جديد للفرس. فهرمز كان قد بعث رسالة للإمبراطور الفارسي قبل أن يلتقي بخالد لينبئه بقدوم المسلمين من اليمامة، فقام الإمبراطور بالفعل بتجهيز جيش ضخم تحت قيادة قائد اسمه قارن، وأمره أن يسير إلى الأبولة ويلتقي مع هرمز لتعزيز قواته. ولكن نظرا لسرعة وصول المسلمين اضطر هرمز أن يتحرك سريعا ويواجه جيش المسلمين دون انتظار الجيش القادم. ووصلت أخبار الهزيمة الفادحة للجيش الفارسي الجديد بينما كان بالقرب من الأبولة، فصمم على الانتقام بأي شكل من الجيش المتجه إليه. خلونا نكمل المرة الجاية ان شاء الله، بس خلوني اقول لكم ان الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان انفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. اشوفكم المرة الجاية على خير ان شاء الله.